اجي اخويا شد، اجي سير. شد، ارجع ارجع. دور عندنا با ياسير. انا معاك اخويا. تبارك الله. انت علاش الكسابه النخبره سنان الحليب؟ تبارك الله. حولي عادي، ما تلقاش سنان الحليب. تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله، تبارك 31. زين اخويا. زين. زين، تبارك الله. مليح، باقي سنان الحليب يعني. تبارك الله، هاد الخير سنان الحليب. لو كل قال العناية اكثر. تبارك الله على الرئيس. شكل اخر. الحولي راه. اخويا عبد الله. لا، هذا سنان الحليب ثم تشد الحولي وما يقدر فيا. مهدي، شد معاه اخويا واحد، شد معاه واحد. اخويا المهدي، نهار غنولي ندير بحق غتولي في العمر ديالي 60 عام لا طوال الله. أيوا المهدي اللي دوا معايا نولي. دوفرو، يلا يا يحيى. داز من جناب بحال. نعم الحاج بوجمع، ورا الشطبي راه ماركة مسجله عند بن الرضا عبد الحق. وراه قلبها. كيفاش قلتي الحاج بوجمعه كان عندنا بحكم؟ ايوا راه تصيله. باقي مالو. راه باقي على ما الشطبي حنا منين جناه. فرشاش بدار. باقي سنان سنان الحليب. الحليب، سدوا الباب. اش هذا؟ تبارك الله. تبارك الله على الحاج بوجمعه وخلاص. لا واي ما كاينش ما. لا ما هذا كيف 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 كيف. تبارك. تبارك الله، عجبني فيهم التوب، تبارك الله. ايه، تبارك الله ديالكم. كيفاش جات؟ امتى بداو؟ كيفاش حتى تجمعوا هاد الاخوان كاملين؟ وكيفاش ولا صراحة ولا احسن تجمع في لانوك؟ سولوا على اش دوز مع بابا علي. ايه. هي دابا المشكل، سبحان الله العظيم، دابا هذاك الشيء كيجي جالسين واحد الليلة مريحين مع سيدي الله يرحمه. الله يرحم. بابا علي وعلي بن رحال الله يرحمهم. الله يرحم. وسهيل. الله يرحم. راه كاين غادي تكون واحد الجمعيه، قلت لهم اسيدي. هادشي قديم، هادشي في الثمانينات. واش طيب ملي الله قلنا بسم الله. انت الحاج بوجمعه، انت اللي الاول في هذا. الاول ولكن الرئيس. توخرت لا لا، كان علي بن رحال. ياك، علي بن رحال هو اللي كان رئيس ديال التجمع. هو اللي كان رئيس التجمع. ومن وراه؟ من ورا جيت انايا. طونسر. هي 13 اول تجمع اللي خلق في بني مسكين هو في المسكين. هو هذا ديال بني مسكين الشمالي. الشماليه، وتبارك الله عليكم حافظتوا عليه حتى ولا واحد رائد ما بين التجمعات، لان كتعرف النهار ديالكم نتوما راه ما كاينش شي كساب ما كيجيش، راه تبارك الله نخبة تاع الكسابه ديال المغرب كلهم. تيقدم واحد منتوج. واحد العدد كبير ديال الفحوله اللي هو تيمشي للفحوله، وواحد العدد كبير ديال النعجه. وكما وكيفا حتى الجودة تبارك كما الله. وكيفا. لانه هو راه كما قال السي الرئيس هو الاول في هو التجمع الاول الاولاني. في بني مسكين. ما كانش من غيره. وتربات عليه تجمع واحد. السراغنا وبدات تربت عليه تيتربوا الرحامنا، تربت عليه سميتها. وصلتوا في الحوار السي. ودابا انت الحاج عايش شي الجيل ديال هو راه عايش الاب أجيال. مثلا ديال عبد الحق و الله يودي. عايش الحاج بوجمعه، عايش اجيال انت دابا، انت هو. لا، الحمد لله. عايش حنا راه قيدوم ديالنا. قيدوم. قيدوم. لا، ما عندنا ما نقولوا. الدراري شبان اياش اللي ديال بنو ريدات خلاهم والديهم. نكمل ومتبعين واحد المسائل بخير ولا خير. دابا انت عايشي تبارك الله من البداية ديال l'ânon حتى ل 2024. اييه. ومازال عمر مديد ان شاء الله. اشنو هو ضاف بابا علي؟ كيفاش كان بابا علي في سلالة السردي ومعكم انتم في التجمع؟ بابا علي كان مهندس ديالنا ديال السرد. تبارك الله. كان تقني واعر. ياك. الا شاف الحاجة وقال لك اللي كاين خصك تتبعو. هلا خويا يحيى، شد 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 شد. تبارك. انا بغيت. اللهم بارك، اللهم بارك، تبارك الله. سنا الحليب. سنان الحليب تبارك الله. تبارك الله. زير زير عندك ما ديال الباب اخويا، صافي. تبارك الله، خير هذا اخويا، اللهم بارك. خليه فمو هذاك خليه. تبارك الله. يلا كسر، سير أخويا، سير، سير. لا الله باغي يجيب ثنايا وهذا سنان الحليب. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، سليعه نقية تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله. زيدوا الثوم. زيد عاود زيد، جرب مهدي جرب. اه باقي في الميدان والدبع عليها. جاو رخينا عند بويك. شدوا من القرون الثاني، شدوا من القرون الثاني. اي راه بقى فيها الكل. اني عفريت هذا. لا ولا غتطلق دابا صافي سخنت. اه اتفق يلا. يلا. سير مع عبد الحق. خلي عزيز عليه تعافى. النقا النقا اخويا عبد الحق اللي عجبني عنده تبارك الله. سنان الحليب، سنان الحليب. هذا سنان الحليب تا هو. صافي طلع حتى بويس. اخويا. هذا بقى سنان الحليب. تبارك الله. هدتني سنان الحليب. خي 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 شد خي شد. الرضا غزال تبارك. خلي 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 خلي. طلع اخويا. صافي. طلع. هلا ثلاثة. تبارك الله. اه عندك تصحاب علاش تنقول هذيك الكلمة ديال قصد الدار كبيرة؟ كان ما جابش الله راه لابد يكون عندك من النتيجة. ديال الجمال. بحال خويا الا سولنا الحاج بوجمعه بغات هاد الحواله ديال من البوات ديالهم من عند من واخدهم ولا منين واحد من عند واحد جدو من عند الدحوي. ها تاج قلت لك، ها شوف قلت لك لا السيد لا ما يقصد ديال الكبارات. جيب لا النتيجة لا سلعه. تبارك الله. تبارك الله منورة، تبارك الله، الله يلا خير. تبارك الله. ندير واحد الفيديو.